مرحبا شباب، صباح الخير. النهارده بنوريكم الجوينت بتاع الدكتات. احنا ركبنا دلوقتي الجاسكت اللي بين الجوينت اللي هو ده الجاسكت. اوكي، هنركب القطعه الثانيه فوق منه، هنوريكم الجوينت بتاعها ازاي. بولت عبيه، ده اول فيكسد بولت. corner phalange as this one. Okay, this hole will fix it all four side screw. After will fix it C-clip here. Screwdriver. Another corner. Okay, spanner tiding. Okay. Now we'll tidying all screw for four sides. دي الطريقة دي اللي احنا بنركب بيها الفلانشات، دي اللي هو الدكت فلانش. دي طريقة التركيب بتاع الدكت فلانش. لسه كل المنطقة دي كلها بالكامل هيركب عليها سي-كليب. كل المناطق دي هيركب عليها سي-كليب كل 10 سم عشان ما يبقاش في اي ليك خالص. السي-كليب ده سي-كلامب ده بيربط زيه زي البولد بالظبط، زي بيغير الكاب ده. السي-كلامب بالظبط اوريهولكوا. بيعمل بيضم الفلانشتين جنب بعض، بيضم الفلانشتين ويضغطهم بينهم ما بين الجاسكت عشان ما يحصلش اي ليك بين الاتنين نهائي. سي-كلامب يا روميو، سي-كلامب فيكسد بليس. دي الورشه اللي انا صورتها لكم امبارح. ودي احنا زي ما انتم شايفين دلوقتي احنا ركبنا دلوقتي البولدات. ركبنا البولدات هي تايدنج. وده السي-كلامب. دي المنطقه بتاع السي-كلامب زي ما قلت لكم، بتعمل كابس بين الفلانشه والفلانشه، بتضغطهم بين الجاسكت في النص. ففي الحاله دي بيركب ما يخليش اي ليك نهائي هنا في المنطقه دي خالص. اي ليك في المنطقه اللي بين الفلانشتين مفيش. نفس الشيء. ولسه بقى المنطقه دي كمان هنحط عليها سيليكون دلوقتي. اوريها لكم واحنا بنركبها دلوقتي. دي فور سايد راكب عليه سي-كليب كامل. اوكي، يبقى كده الدكت جاهز. هيتحط عليه السيليكون في الجوينت ده كله وتتعزل المنطقه دي كلها بالكامل. دي طريقه تركيب السي-كليب. دي نفس الطريقه اللي احنا بنركب عليها السي-كليب. وبنحطهم متوسط ان المسافات تكون قريبه لبعضها كتير عشان يبقى فيه نوع من كل الفلانشة من كل منطقة يكون فيها السبيس. الناحية التانية يكون ماسي، يعني نبقى متأكدين تماما ان الفلانشة
مضغوطه من كل مكان، مفيش اي مكان يكون ضعيف شويه ولا حاجه يكون في منه ليك. دلوقتي احنا بنحط السيليكون، في كل الجوينت بعد السيكلامب اللي ركب، اللي هو عمل ضغط بين الفلانشتين وقفل على الجاسكت عشان ما يطلعش اي ليك. بعد كده عشان نتاكد ان مفيش اي نوع من الليك بنحط سيليكون زي ما انتم شايفين كورنر. بعد كده بقى بيساوي السيليكون ويتاكد ان هو دخل جوه الفتحات اللي بين الفلانشه والفلانشه زي ما انتم شايفين، اللي هو اللي لونه جري ده. بنعمل جميع الاطراف بنفس الطريقه. دي طريقه التركيب اللي احنا وريناها لكم الوقت، اللي هي بتاعه التكتات الفلانش تايب. دي نفس الطريقه التركيب، دي التركيب الصحيح بتاعها تمام. حط سيليكون من الاربع جهات، بنركب الجاسكت بيتربط ويتعمل عليه الكلامبات، وبعد كده الجوينت ده بيتعزل انسوليشن. دلوقتي هوريكم الطيب بتاع الدكت اللي هو بنركب بيه السيكليب ده. السيكليب جاي زي ما انتم شايفين عباره عن اس 3 قطع، عشان كده بنسميه سيكليب. السيكليب ده اللي راكب. هنركب السيكليب هوريه لكم دلوقتي. اوكي، ارفع الدكت. الدكت هيركب في نفس الجزء ده، يعني السي من ناحيتين، ناحيه في المنطقه ديت. الدكت ده نفسه اللي هيركب في قلب منه. اوكي، 1 مينيت تكلة الاب. ناو الدكت ده هيركب في نفس الفتحه بتاعت السيكليب دي، وتحت نفس الشيء. فيكس يا روميو. كده بالنسبه للطريقه. شوفوا ركب هنا في الجوينتين، مفيش اي حاجه. الكاب ده بقى هيركب دلوقتي، السيكليب هيركب بين الاثنين. اوكي، والاسكليب اوريدي عمل جوينت بين الطرفين بتوع الدكت الثاني. سيكلامب ستارتنج. اوكي، دلوقتي هنركب السيكلامب. اوكي، هبتدي ادق عليها. شوف، يبتدي الكاب دلوقتي يتقفل. شوف هو بيركب، يبتدي يلم، الكاب بيتقفل معاه. اوكي، نفس الشيء الناحية التانية. وقت بيعدل المكان اللي هيركب فيه السيكليب، يبتدي الجوينت على طول يتقفل. دي اول ما بيركب بس هيبتدي يتني الاربع اطراف والبندنج فور سايد. سيليكون جن. وهو بالشكل ده بتاع السيكلي بيتنى بعد كده عشان ما يطلعش بمكانه تاني نحاده والناحيه. نبتدي نحط سيليكون.
نرجع نحط السيليكون بقى. هنا بيتحط من ناحيتين، من تحت ومن فوق. من جميع الاطراف، من الاربع اطراف بنحط عليهم نفس السيليكون من ناحيتين، وبعد كده المنطقه الكاب ده برضو بيتعزل بالانسوليشن من جديد. اذا عجبكم الفيديو دعمونا بلايك وسبسكرايب. شكرا.